سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم عملت لكم تحلية الطبقات، يعني flan chocolat بال biscuit، بزاف بنين لشهر رمضان الكريم. ما نطولش عليكم، نروحوا قباله لكيفية التحضير. اول حاجة هنايا عندي لتر تاع الحليب، نزيد نضيف لها 4 مغارف كبار ونص سكر عادي، ونضيف لها 3 مغارف كبار ونص la maïzena النشاء، ونضيف لها 2 مغارف كبار كاكاو بني بيمو، انا نستعمل النوعية، ونزيد نضيف لها 2 كيس flan chocolat، نستعمل انا هذا ال flan نواره، 56 غرام الوزن تاع ال flan. هنا ما ساعدتنيش هذه الكاسرونه، بدلتها درتها في كاسرونه كبيرة افضل. نحرك لهنايا، نخلط بارد في بارد ونحطوه فوق النار ونقعد نخلط تما فوق النار حتى وين يعقد. من بعد نجيب plat نستف البسكوي، ندير طبقه ال flan، نزيد طبقه ثانية ونعاود نزيد ندير طبقه ال flan. من بعد لهنا راني حنضيف ال banane الموز، نكمل ندير ال flan، نزيد ندير طبقه تاع البسكوي تما حتى وين نكمل كامل هذاك البسكوي، نكمل كامل الطبقات. في الاخير نزينها بالجوز وندخلها للثلاجه تبرد، يعني قد ما تبرد قد ما راح تجيكم بزاف بنينه. شوفوا ما شاء الله هنايا بعد ما بردت، يعني كي تقسموها راح تجيكم بزاف سهلة. شوفوا ما شاء الله الطبقات. ان شاء الله تكون عجبتكم طريقتي في التحضير ونتمنى تجربوه. في الاخير نقول لكم سلام وتهلاو في روحكم.